هل فعلا المصريين القدماء كانوا كبار قوي كده؟ المصري القديم كان مؤمن ان الكون مكون من 4 عناصر، عرفتيهم وتحكمت فيهم هتتحكمي في الكون. التماثيل بتوحي ان المصري القديم كان قلبه جاحد اللي يعني. انا بتاثر فيا قوي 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 علاقه رمسيس الثاني بنفرتاري اللي بيحاولوا يشوهوها الفتره اللي فاتت. مين اجمل موميا تم اكتشاف مقبرتها؟ بنتعرض لانتزاع خلاص. الهويه مننا. اهلا بيكم في حلقه جديده من ضيافه. النهارده في ضيافتنا ملكه فرعونيه اثريه جميله جدا اسمها نيرفانا، هتحكي معانا عن تاريخ واثار مصر. ازيك يا نيرفانا، عامله ايه؟ اهلا وسهلا بك. منوراني. بنورك والله يا حبيبي. ايه حكايه الاثار معاكي؟ انت ازاي مغرمه بالاثار والحضاره المصريه؟ هي بدات الموضوع ان انا دي دراستي. دخلت المجال ده ما كنتش اعرف فيه حاجه خالص، بالعكس انا كنت بكره التاريخ في حد ذاته، لان في الثانويه العامه كان التاريخ بشع يعني. فلما دخلت الاثار، قسم اثار مصر بالتحديد، لقيت ان الدنيا لا كبيره قوي جوه، في حاجات ما كنتش اتخيل انها موجوده. فبدا بقى هنا الشغف بتاعي يحصل. الاثار المصريه فيها حاجه، فيها مرض الشغف، ان اللي بيدخل المجال ده بيصاب بمرض تم تصنيفه وتسميته، بتسحب. اسمه ايجيبتومانيا. اللي هو ايه، لما مقبره الملك توت عنخ امون لقوها، بقى في هوس في العالم كله ان هم ازاي يمشوا زي المصريين، ازاي يلبسوا زي المصريين وهكذا. فده المجال ده هو اللي بيخلي الناس تشد، يعني بيشد الناس ليه. فعالم جميل جدا جوه الاثار المصريه، مش مجرد صخور فقط، لا في رسائل كتير جدا على الاثار دي. انتي درستي اثار؟ اثار مصري، ايجيبتولوجي. اداب اثار ولا اثار؟ لا، كليه اداب اثار مصري، دفعه 2007. اتخرجت في شهر 7 واشتغلت في الحفاير والتفتيش في شهر 11 نفس السنه. وبنصور في شهر 7 برضه. بصراحه ظهر الموضوع رقم 7 على فكره ليه قدره كبيره قوي قوي عند المصريين القدماء فعلا جدا. الارقام رقم 7 يعني 7 بوابات، 7 سماوات، 7 طبقات ارض. الرقم 7 مهم، 7 حضارات. رقم محظوظ، رقم 7. في طاقه. يعني المصري القديم كان اختيار الارقام مهم، وهو ده السحر في الحضاره المصريه القديمه. يعني انت لما بتيجي تشوف الاثار، انت بتشوفي السيمتريه معتمد على ايه؟ ارقام. ان انت مثلا لما تشوفي مثلا تمثال نفرتيتي انت بتنبهري عشان في عليه السيمتريه، اللي هو علم الارقام، ازاي بتنجذبي ليه. الغرب لما عرف الموضوع ده استخدموه في لوحه موناليزا. موناليزا. الارقام مهمه جدا. طيب عايزه اسالك سؤال مهم جدا، واكيد اتسالتيه قبل كده. اتفضلي. ايه علاقه المصريين القدماء بالماجيك والسحر؟ هل هم فعلا استخدموا السحر في بناء الحضاره المصريه القديمه؟ هو السحر انت ممكن تصنفي العلم كسحر، بمعنى ان انت عندك في الكيمياء انت ممكن تحطي ماده على ماده يطلع لك ماده ثالثه، ما انا ممكن اعمل لك ان ده تصنيف سحري. والفيزياء انا ممكن مثلا ازق مثلا صخره كبيره وانا صغير، حجم صغير بالنسبه للصخره، بس انا زقيت الصخره دي بزاويه معينه بمعدات معينه، مثلا استخدمتها مثلا في عمليه زق الحجر ده. فهل ده سحر؟ هل انا عندي قوه سحريه؟ يعني انت تقصدي طريقه الآلية وليس أيوة. اللي هو ما وراء الطبيعه. المصري القديم كان مؤمن ان الكون مكون من 4 عناصر، عرفتيهم وتحكمت فيهم هتتحكمي في الكون. اللي هو النار، الميه، الارض، وفي حاجه ثالثه الهواء، بين الرابع، يعني 4 حاجات. فالمصري القديم كان بيعرف يستخدم ال4 قوة السحريه اللي في الكون. حتى لما جاء اطلق اسم على الالهه، اطلق عليه كلمه ناتر، اللي هي ناتشر، اللي هي الطبيعه، القوه الكونيه اللي موجوده في الطبيعه. فكان في سحر، ده السحر الطيب. لكن في سحر بقى الشرير، المصري القديم كان عارف، بس ما كانش بيستخدمه عمال على بطال، كان بيحافظ عليه. يعني كان بيستخدمه امتى يعني؟ مثلا هو مثلا دلوقتي في بعض الامثله، مثلا هو رايح يحارب، كان بيعمل حاجه موجوده حتى في المتحف المصري، المتحف الحضاري سوري، في تماثيل هناك محروقه لاسرى. التماثيل دي محروقه ليه؟ هو قبل ما يروح الحرب بيجيب تمثال شكل اعدائه بالظبط، ياخد التمثال ده يحرقه. اذا انا عملت عمليه اضعاف للطاقه للعدو. ده موجودة 4 تماثيل أو 5 تماثيل قصاد العربة الحربية بتاعت الملك تحتمس الثالث. فده نوع من أنواع السحر المستخدم، إن هو بيضعف قوة العدو اللي قصاده. وساعات مثلا نلاقي مثلا عملية رسم الأعداء تحت رجل الملك المصري، كان يقعد تحت رجله في أعداء مصر ال9. ليه؟
مين هم أعداء مصر التسعة؟ هو كل البلاد اللي حوالينا بلا مم. استثناء، مم. لان في جزء منهم شرير وفي جزء منهم طيب. فهم كانوا زمان، كانت الدول اللي حوالينا مش دول، كانت مدن كانت وقبائل. صغيرة. يعني مش بحجمنا، يعني احنا عندنا حدود، عندنا مدن جوه مصر. لا، هم كل مدينة ليها ملكها او اميرها، والمدينة دي بقى او القبيلة دي يا عدوة يا حبيبة. مم. فطبعا المناطق اللي حوالينا في منهم قبائل كانت بتحبنا وقبائل لا، وفي منهم مدن بتحبنا ومدن لا. فاللي بيكرهنا هو ده اللي بيتم استخدام السحر ضده، ان هو مش سحر بقى ايه اللي هو، لا اللي هو السحر الطاقي. سحر الطاقة يعني. سحر الطاقة، لكن مش سحر الشرير قوي يعني. لا ده بقى ظهر في العصر اليوناني والروماني، لما اليونان والرومان جم شافوا النوع ده من السحر موجود بس مش مستخدم، يعني ما كانش في حد بيعرفه. فجابوا بقى الكهنة المصريين علشان يقدروا يفكوا الطلاسم. ما هو ده سبب ان المصري القديم كان بيكتب بالحروف الغريبة دي اللي هي الهيروغليفية. ما هو انت لما تيجي تشوفيها دي طلاسم اصلا مش ولا طلاسم، هي اي حروف؟ لغز. انت هتشوفي عصفورة، يا ترى العصفورة دي ايه؟ ليها دلالة صوتية ولا شكلية؟ ده هنا بقى السر والتميز، بحيث ان انت لما بتيجي تشوفي الكتابة الهيروغليفية انت تعرف على طول انها مصري قديم. جوه الكتابة دي لغز. المصري القديم حتى استخدم الألغاز، وفي عندنا حاجة اسمها كتابة مشفرة. ايه الكتابة المشفرة دي؟ يعني مثلا ممكن مثلا نص مكتوب بالعكس. حتى لو انت تعرفي مش هتقدري تفهمي حاجه زي كده غير مع التجربه في القرايه الكتيره، فبتبداي تعرفي لا ده الكتابه دي معكوسه. وفي كتابه لغز موجوده في معبد بس مش فاكره فين حاليا، هي عباره الكتابه كلها عباره عن شكل تمساح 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 تمساح، بس كل تمساح وليه شكل، لا او ليه نطق دلاله معينه بس كلها تماسيح. دي بقى رساله مشفره لغايه وقتنا هذا لم يتم حلها. يعني الرسمه ذات نفسها لغز، مليانه. الحضاره المصريه مليانه الالغاز. تخيلي حتى الان يعني سبحان الله، يعني تخيلي حتى الان بنتوارثها وبرضه لسه مش لسه الشغف ما بينتهيش. يعني مثلا في تمثال في المتحف المصري للملك رمسيس الثاني، انت شايفاه تمثال لكن هو في الاصل اسمه كاتبه على شكل تمثال. فعلا الموضوع ما بيقتصرش على ان الناس دي مملة، لا كل حاجة. طيب هل فعلا المصريين القدماء كانوا كبار قوي كده؟ يعني البنيان بتاعهم كان كبير قوي كده زي التماثيل اللي هم عاملينها؟ هقولك التماثيل الكبيرة دي ظهرت امتى؟ احنا لازم نعرف ظهرت امتى. ظهرت من بداية عصر الدولة الوسطى، وظهرت قوي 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 في عصر الملك أمنحتب الثالث وعصر الملك رمسيس الثاني. ليه؟ لأن القيمة عند المصري القديم بالحجم. كان بيعمل تماثيل عملاقة عشان أي حد يفكر يقرب من الأماكن اللي فيها مصر هيشوف التمثال الضخم ده أكيد هيفكر مليون مرة هيخاف. مين اللي عمل التمثال؟ أولا ممكن قوة سحرية، إذن الناس دي على قدر كبير جدا من السحر، أو ناس فعلا ضخمة فالموضوع هيبقى مخيف. فالتماثيل الضخمة اتعملت علشان دلالة بس إن محدش يقرب لمصر، تشوفيها من عن بعد. بناء على إن اللي بناها حد قوي. الملك أمنحتب الثالث كانت تماثيله ضخمة ضخمة ضخمة. يعني في ملك اسمه تمثال ليه اسمه عملاق تانيس موجود في مدينة تانيس، بس دلوقتي في بقايا ليه، ده كان عملاق كسر دلوقتي. الملك أمنحتب الثالث كان إمبراطور عظيم، إمبراطور غني جدا جدا. ففي شخص عنده كاهن اسمه أمنحتب ابن حابو، هو اللي عمل فكرة التماثيل الضخمة دي بالعلم مش بالسحر، بالعلم. فطبعا الملك كان لازم يقدر مجهوده ان هو اكتشف حاجة ما اتعملتش قبله، فتم تقديس أمنحتب ابن حابو. بعد كده في العصور اليوناني والروماني تم وضعه في مصاف الآلهة، يعني فاهمة من قدر العلم اللي كان عنده. طيب عايزة أسألك، الرسومات دلوقتي المصري القديم عبر عن كل حاجة بالرسم، عبر عن الزراعة بالرسم، أيوة. عن الصناعة بالرسم، عن التجارة، عن كل حاجة. يعني أعتقد إن هم ما سابوش حاجة يعني ما عبروش عنها. إيه الدلالات اللي هي بتعبر عن كل حاجة؟ يعني مثلا هم مثلا عبروا عن الزراعة بإيه؟ برسمة إيه؟ عبروا عن الصناعة أو التجارة أو الحاجات اللي كانوا بيعملوها برسمة إيه؟ هل كان في آلات موسيقية؟ هل كان في غنى عندهم؟ يعني هل كان في نقود؟
يعني حتى دي كمان رسموها، يعني عبروا عنها ازاي؟ هو المصري القديم كان مؤمن ان كل حاجه هتتكتب او تسجل هيعاد بعثها مره اخرى. عشان كده دايما انا يعني اقول للناس ما تكتبوش حاجه وحشه او ما تشاركوش حاجه وحشه، يعني خلي دايما رسوماتكم حلوه وكده، لان ده كان فكره المصري القديم. فهو كان عايز يثبت الحاجه الحلوه اللي هو عملها في حياته، لان كل حاجه هتشهد عليه، لان هو كان مؤمن ان العمل بتاعه ده هو اللي هيدخله الجنه او لا. الموعد انا اشتغلت، طب ايه اللي يثبت ان انت اشتغلت؟ اهو متسجل عندي على المقبره بتاعتي. عشان كده هتلاحظي ان في مقابر الملوك ما فيش رسومات الزراعه او الصناعه او الحاجات دي، لا هو في كتب العالم الاخر، لان هو يعتبر هو اللي بيقيم الموعد، فالصور بتاعته دينيه. لكن الصور الناس اللي تحت دي كل واحد بقى على حسب تخصصه. يعني مثلا واحد عنده مزارع العنب، ليه؟ لان هو كان مسؤول عن صناعه النبيذ. طيب انا دلوقتي عندي عنب كتير، خلاص انا هعمل مقبره بتاعتي فيها الشغل بتاعي. يعني تقصدي ان كانوا زمان ملوك الفراعنه مثلا كانوا لو هم مثلا حد فيهم بيزرع بيوثق زرعته من خلال رسمته في مقبرته. ده شغلي. واحد تاني بيمسك ورش صناعه التماثيل، ورش صناعه الذهب، خلاص بندخل مقبرته بنلاقي رسومات تؤكد شغلانته. وهكذا. في العصور بقى بتختلف، يعني مثلا احنا مثلا في العصور القديمه، العصر الدولة القديمة، هنلاحظ إنه في رسوم ثابتة، اللي هو إيه؟ منظر الصيد، إن مثلا راجل واخد مراته وولاده في عملية صيد، ده لازم. مثلا في قرابين بتترسم على جدران، ده دولة قديمة. كل عصر وليه رموزه. فهو المصري القديم كان بيستخدم مقبرته لتسجيل عمله اللي هيساعده إنه يدخل الجنة أو الإيارو عند المصري القديم. طيب بصي، لو تفتكري فيلم عروس النيل، طبعا هو عمل حالة في العالم كله، أو في الحتة المصرية أو الشعب المصري، خلاص اترسخت في دماغنا. دي حقيقة. هل فعلا القدماء المصريين كانوا بيقدموا قرابين للنيل وتضحيات بشرية وبيرموا حاجة اسمها عروسة النيل، ولا هي مجرد أسطورة خيالية؟ هقول لك على حاجه. دلوقتي الفيلم اساسا تحفه بالنسبه لي، يعني انا بشوف الباروكات بتاعت لبنى عبد العزيز واللبس، لا فظيع، بس كمعلومه المعلومه كلها غلط. بس هو ليه الفيلم اتعمل؟ لتوثيق وترسيخ هذه الفكره الخاطئه في الحضاره المصريه القديمه. مصر القديمه ما كانش عنده اساسا حاجه اسمها قرابين بشريه اساسا. حتى كان في موضوع مثار في عصور ما قبل التاريخ، يعني في العصور اللي قبل الملك مينا، ان لقوا في حاجات دي قصه تانية هنبقى نحكي عنها. لكن حته قرابين بشريه لا، ما كانتش عند الحضاره المصريه تماما. مين اللي قال كده علينا؟ واحد مؤرخ اسمه يوسفوس اليهودي. هو كمنظور ليه هو شاف ان الحضاره المصريه دي وثنيه، فضاف الجزء ده في الحضاره المصريه القديمه. طبعا مع دخول العرب، مع دخول ناس مش مصريين، شافوا الكلام فصدقوه. لما جم حاليا، الكلام ده احنا بنتكلم من علم المصريات تم فكه من 200 سنه يعني، فلما جم شافوا كل الاثار المصريه توثيقها، لقوا ان في عيد اسمه وفاء النيل، لكن لما شافوا الطقوس بتاعته ما فيش فيها اي رمي لاي بشر خالص في نهر النيل تماما، بجانب ان الموضوع ده اساسا من ضمن الموعد حاجه ممنوعه، ما ينفعش تلوث النيل، فازاي انا هرمي بشري في النيل؟ دي نقطه. فلما جم شافوا بقى مثلا في معبد هيابو في تفاصيل كامله للاحتفاليه دي، مش فيش فيها اي ذكر خالص لرمي اي عذاره. فالاثار المصريه هي اللي برأت نفسها من التهمه اللي يوسفوس اليهودي المؤرخ ضافها لنا. نفهم من كده ايه؟ نفهم من كده ان الحضاره المصريه القديمه ما ناخدش المعلومات من المؤرخين، لان في اثار بتتكلم. فتخيلي انت عايشه الفتره دي كلها باسطوره تم تكذيبها من فتره تعتبر بسيطه، فطبعا هتحتاج وقت بقى ان انت طبعا. وشخصيه هميس فعلا كانت حقيقه؟ لا اضافه بس يعني. طيب انا عايزه اسالك عن حاجه كمان، وهي يعني اشهر قصه حب في عصر المصريين القدماء. ايه هي اشهر قصه حب في عصر المصريين القدماء، وازاي عبروا عن حبهم من خلال الرسومات والنقوشات بتاعتهم؟ هقولك القصص اولا، يعني انت لو تشوفي كيفيه تعامل الرجل المصري مع المراه المصريه، لا حاجه منتهى الجمال. بس اللي انا بتاثر فيا قوي قوي قوي
علاقة رمسيس الثاني بنفرتاري اللي بيحاولوا يشوهوها الفترة اللي فاتت، ان هو يعني ازاي بيحبها وازاي متجوز عليها كل الناس دي. طيب تخيلي بقى ان هو متجوز عليها كل الناس دي ومع ذلك هي الوحيدة اللي كانت بتتصور وراه، ودي مكانة كبيرة. وهي ماتت صغيرة، يعني هي ما طولتش، ماتت لان اولادها ماتوا اثناء حياتها فتأثرت بيهم، ماتت وراهم بالزعل. حتى افتتاح المعبد بتاعها سوري اللي هو اللي بجوار المعبد ابو سمبل ما افتتحتوش، ما لحقتش، فالموضوع كان صعب. بعد موتها المفروض هو عنده تالي فوق 200 محظية وفوق 5 زوجات تانيين، المفروض مثلا يتم استبدالها بحد تاني وراه. لا على مدار 66 سنة هو قعد، يعني قول 40 سنة قعد من غيرها، ما رسمش حد وراه. ممكن لا مكانتها ما حدش خدها، ممكن يحط بناته جنبيه زوجاته تحت رجليه، بس مكانتها كبيرة، كانت ليها مكانة كبيرة قوي. بيقال ان نفرتاي كانت جميلة جدا، يعني من الملكات هي جذابة قوي بجد. بقى عايزة اقول النقطة في الرومانسية، المعبد بتاعها الضخم ده اللي هو ما فيش معبد تاني لزوجة اتعمل بنفس الحجم او بنفس المكان، يعني بصراحة مكتوب على من بره في الجدريات من بره يعني، والكتابات التي من أجلها تشرق الشمس. في بقى نقطة بقى حابة أضيفها، في ناس بيتهموا رمسيس الثاني إن هو اتجوز بناته. لا، هو اللي حصل إن ميرت أمون بنت نفرتاري، فالملك حب يوضح ليها أو يوضح للشعب إن ما حدش هياخد ألقاب والدتك غيرك، فاداها لبنته كنوع من انواع ان هو يعني عارفه انت يعني بيعظم. فبصراحه الملك رمسيس كان برغم ان هو قوي جدا، بس تخيلي الرومانسيه دي. يعني بصراحه دايما حكاوي المصريين القدماء في قصص الحب يعني محدش عارف عنها كتير او محدش بيتكلم عنها كتير. أيوة. دايما بيتكلموا عن الملوك لوحدهم، الملكات لوحدهم، بس قصص الحب قليلة قوي، يعني الكلام عنها قليل جدا. وفي بقى في حاجة والله العظيم أنا بزعل ليه الناس مش بتتكلم عنها، يعني الزوجة اللي انتقمت لزوجها بأنها قتلت كل الناس اللي أذوه في مذبحها، تعتبر زي مذبحة لا نيتوكريس، أسرة سادسة على ما أعتقد. دي انتقمت من قتل زوجها إنها عملت وليمة لكل الناس اللي تشاركوا في أذيته، وملت يعني عارفة أنت مذبحة القلعة بالظبط، ملت المكان اللي هم قاعدين فيه رملة. معقولة؟ في دي بقى في ناس بيقولوا عليها أسطورة، في ناس بيقولوا عليها حقيقة نيتوكريس. ما هي أكيد في حاجات برضو إحنا لسه ما توصلناش ليها. أيوة. سواء كانت أسطورة أو حقيقة. بس كمية، يعني انت لما بتيجي تشوف تماثيل مصريين قديمه تفتكري ان هم ناس جامدين وبشعين وبيقتلوا. أيوة فاهمه انت ازاي؟ يعني فعلا تماثيل بتوحي ان المصري القديم كان قلبه جاحد، يعني عارف بيدخل بيخلص على طول. دي حقيقه، بس كان الموضوع ده ما بيختلف من ملك للتاني، يعني لما تيجي تشوف ملك تحط يعني كان في ملوك طيبين، هم كلهم طيبين بلا استثناء، يعني كان كلهم طيبين، كلهم طيبين، بس في فرق ان انت بتتعاملي معاه من انهي وجهه نظر، انت يعني انت عدو ولا حبيب. كانوا يعني مقسمينها بس كده. يعني الملك مثلا أما نحط بالثالث لما مات البلاد اللي حوالينا كلها عيطت عليه، عيطت عليه زي بالظبط جمال عبد الناصر، فاهمه؟ يعني الطيبه احنا طيبين، لكن لما بيبقى الموضوع في دفاع عن مصر لا، في وجه اخر تاني بيظهر. نيرفانا، عايزه اسالك عن دور المراه في الحضاره المصريه القديمه، يعني كان دورها ايه؟ سواء كانت ام او زوجه او اخت او ابنه، كان دورها ماشي ازاي، وازاي توثق دور المراه عن طريق الرسومات، وازاي اتثبت لنا من خلال الحضاره المصريه القديمه؟ الموضوع بصراحه يعني الواحد لما بيشوف الحضاره المصريه القديمه في التعامل مع المراه، بصراحه الناس دي كانوا جنتل قوي، يعني جنتل في جميع التعاملات مع المراه حتى لو مرأة مش مصريه. المرأة المصرية كانت من وجهة نظر المصري القديم هي كائن سحري، هي دي مفتاح الحياة بالنسبة له، لو خلاها سعيدة وخلاها مبسوطة وخلاها بكامل علاقتها وشاكتها، هو كده ضمن لنفسه كل حاجة، طول العمر، الصحة، الرزق، المال، سعادة ولاده، سعادة بيته، هيروح العالم الآخر معاها. حتى هنلاحظ ان في أغلبية الرسومات ما فيش حاجة اسمها ان الراجل يتصور لوحده، لا لازم تكون معاه زوجته، وزوجته بتكون نفس طبقته، يعني مثلا هو ممكن يكون لابس مثلا قلادات أكتر، اكسسوارات اكتر، ليه؟ لانها دي زي وسام عسكري بالنسبه لهم، لكن هي مكانه كبيره. مصر القديم حتى في الفكر الديني خلى المراه دور رئيسي،
يعني مثلا في أوزير ميت من أول الحضارة المصرية القديمة، دوره ميت. طب مين اللي قامت بكل الأدوار في الحياة؟ إيزيس، هي اللي دفنته، هي اللي جمعته، هي اللي ربت ابن حورس، هي اللي كبرت ابن حورس، هي اللي عملت كل حاجة، طبعا بمساعدة حتحور، وكانت هي تعتبر أنثى، بمساعدة نفتيس وهي أنثى. فدور المرأة المصرية كبير مش قليل. تصويرها وتجسيدها بيختلف حوالين العصر، بمعنى ان مثلا في العصور الدولة القديمة كان ممكن تترسم اصغر من حجم جوزها، بس واقفة منتهى الجمال منتهى الشياكة. طبعا جوزها اكبر حجم، اكبر مكانة، كل حاجة. هي ليها اللقب بتاعها نبت بير اللي هي سيدة المنزل، ده كان لقب كبير جدا عند المصري القديم. نلاقي بعد كده بقى مع الحداثة لا بيتم التطور بقى، ما بقاش في فرق بين الرجل والست، الاتنين بقوا زي بعض. الست كانت بتشتغل اي مجال، بتشتغل اي مجال. بتشتغل ايه بقى يعني لو طبقه ارستقراطيه بتبقى كاهنه حتحور مثلا. لو طبقه مثلا متوسطه كانت بتشتغل مع جوزها، يعني مثلا ولنفرض انه مثلا جوزها فلاح، هي فلاحه معاه. ولنفرض ان جوزها مثلا طباخ، هي بتبقى طباخه معاه. صانع كده يعني، فاهمه؟ جزئيات. بس كل مرأة ليها دور يناسبها. يعني في الزراعه ممكن تجيب الاكل والشرب، ممكن تجمع مثلا القمح من بعد ما هم يقطعوه كده، ممكن هي اللي تطحن القمح. فاهمه؟ يعني الدنيا مش رجل فقط او مش سيده فقط، لا هو الاثنين في مشاركه. عشان كده لما بلاقي في اراء يقولوا ان المراه المصريه كانت مش واخده مكانتها في الحضاره المصريه القديمه، انا بيحصل لي نفور. ازاي ده هي اصلا اتجسدت في كل حاجه، يعني ازاي في كل حاجه، سواء كانت بقى في مثلا معابد، سواء كانت في رسومات، سواء كانت في يعني كتب، كله كل ده. حاجه. في بقى حاجه كلنا بلا استثناء على مستوى العالم استغربنا لما لقيناها، ايه هي؟ يعني مثلا دلوقتي المرأة سواء الزوجة أو الابنة جالهم التعب الطبيعي اللي بيجي كل شهر، هل المفروض إنها تقوم تعمل البيت وتراعي البيت؟ لا، جوزها ياخد أجازة، وأجازة مقبولة. يعني احنا لقينا في استراكة مكتوب فيها الحضور والانصراف في الشغل، من ضمن الأعذار مثلا إن مراته تعبانة في اليوم ده وهو ما يقدرش يجي، بنته تعبانه في اليوم ده ما يقدرش يجي، اجازه مقبوله. ويمكن ده اكتر عذر كان مقبول في المرحله دي، ان هي تعبانه في المرحله دي من الشهر، ما ينفعش انها ترهق نفسها. فانت متخيله اسم المراه يجب ان يكون مصاحب باي لقب: مراتي حبيبتي، بنتي حبيبتي، روح قلبي، الجميله. انت لو تشوف الالقاب الدلع اللي قبل او بعد الاسم. لسه كنت هسألك عن قصة الألقاب دي، هل الألقاب دي كانت واخدة حيز كبير في حياة المصريين القدماء؟ بنتي حبيبة قلبي، ده هي فعلا كده، هو ده لقب؟ يعني مش من عندنا احنا، يعني لا، ده لقب قديم يعني. اسمها حبيبة أبوها. انت متخيلة؟ حبيبة أبوها. مثلا اسم الزوجة مراتي حبيبتي. ما ينفعش يعني احنا عندنا في القرايه اللي بيحصل في الجداريات، لا القرايه ثابته، بمعنى انا عارفه ان انا هلاقي اسم الزوجه وهلاقي وراه اسم اللقب الثابت ده. طيب هل الزوجه والابن بس الراجل او الزوج مسؤول عنهم؟ لا، وامه مكانتها كبيره برضو ومتحكمه جامده. ويمكن ده اللي هو لغايه وقتنا هذا هتلاحظي ان الام او الحما دورها قوي. يعني انت متخيله؟ فلا، المراه طول عمرها ظاهره في الحضاره المصريه القديمه باكتساح. عايزه اسالك في حاجه مهمه قوي، هم ليه عملوا فيلم مخصوص لكليوباترا؟ انا قلت الموضوع ده مليون مره، تعظيم ليها. هقول لك على حاجه، انا مثلا لما بدات التوعيه في الحضاره المصريه القديمه كان من 2018، الناس اتصدمت ان كليوباترا في الكومنتات، يعني ان كليوباترا مش مصريه. قلت لهم انتوا فاكرين ايه؟ ويلتفتوا دائما لكليوباترا لكن ناسيين الملكه حتشبسوت. يعني الملكه حتشبسوت احسن مليون مره من كليوباترا، برغم ان انا بحب الاثنين. بس المساله مساله ايه؟ ان هو بيتم تشويه سيره حتشبسوت في مقابل اعلاء سيرة كليوباترا، لدرجة ان الناس مش عارفة ان كليوباترا مثلا الحاجات دي كلها اصلها مصري، يعني المكياج، اللبس. أيوة حتى هي يعني وانا بسأل نجلة عاشور في القصة دي، انا استغربت جدا، انا واحدة من الناس ما كنتش اعرف ان كليوباترا مش مصرية. بس هي تقدر تقولي لها حاجة زي كده تزعل.
كليوباترا ذات نفسها هي هوية مصرية، هوية حب، حربت لمصر وعاشت كتير في مصر، وحتى لو انتحرت، تخيلي هي انتحرت عشان خاطر ملكة مصرية لا يتم إهانتها في روما. معقولة؟ يعني هو سبب انتحارها كده؟ أيوة، إن هي زي ملكة مصرية انتحرت بالتعبان. دي قصة بقى أسطورية احنا مش عارفينها يعني أنا بقول حتى الآن لو لسه ما تقالش فيها الصح. لكن هي كأصول لا، هي مش مصرية. لكن هي لو انت سألتيها، لان هي لو موجودة دلوقتي وانت سألتيها انت مش مصرية هتزعل. نفس فكرة داليدا، لو قلت لها انت مش مصرية هتزعل، تلاقيها فخورة دايما انها مصرية، او فاهمة انت الفكرة. عاشرة المصريين وقعدت في وسطهم وعاشت عمر، فطبيعي. الخباثة بقى مش من كليوباترا، يعني هي كليوباترا قالت انا مصرية. الخباثة بقى من الغرب، هو اللي عمالين يعظموا منها. ليه؟ عشان لما تيجي تشوفي تفتكري ان الحاجة دي مش مصرية. لا، لبسها مصري، مكياجها مصري، الوصفات اللي هي مشهورة بيها دي مصري، فاهماني؟ فده سبب ان هم حتى هتلاحظوا اليومين دول مثلا احنا عندنا حاجات كتير جدا مصري ما بيتم مثلا اهدارها او عدم تسليط الضوء عليها، في حين ان انت لو جبتيها من بره هي نفس الحاجه، بس عشان هي جايه من بره فليها ايه، رونق. لكن انا من وجهه نظري لا، يعني في ملكات كتير جدا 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 كانوا فظاع في الحضاره المصريه القديمه. يعني ملكه تي، الملكه تي شفت شعرها عامل ازاي؟ هي اسمها تي ولا تيا؟ لا، تيا دي بنتها يعني، او يعني اسم تيا وتي الاتنين مع بعض. لكن هي الملكه تي جميله جدا. الملكه نفرتيري قمر. في ملكات كتير جدا مش معروفين، يعني نيتو كريس دي كانت شقره. طب هو ازاي استكشفوا كل الكلام ده؟ هل في حاجه بتقول كده، في دلالات، مع ان ما كانش في صور، بس هل في دلالات؟ اولا احنا عندنا مومياوات، والمومياوات واضح فيها المقاييس، مقاييس جمال. يعني مثلا شعر الملكة تي لما في الموكب المومياوات كلنا انبهرنا بشعرها. وده طبيعي، دي حقيقة فعلا. طب هي كانت بتستخدم ايه الوصفات اللي عملتها في شعرها عشان شعرها يبقى باللمعة دي؟ حتى دي نقطة. لما تيجي مثلا تشوفي مثلا الملكة نفرتيري مثلا، انت لما بتيجي تشوفي بتحسي ان فيها جمال، يعني في جمال بيخطفك منها. طريقة لبسها مميزة جدا. الملكة نفرتيتي تمثالها، انت عارفة ان في عمليات تجميل اسمها وجه نفرتيتي، لان مقاييس الجمال في البعد، المسافة ما بين العينين، الفم، الرقبة، كل ده الفك من هنا مهم جدا عشان يشد. فكل ده موجود على راس نفرتيتي بالمقاييس. فطلعوا المقاييس دي من على الراس، عرفوا مقاييس الجمال، فبقوا يعملوا دلوقتي عمليات التجميل بنفس الفكرة. دي حاجة جديدة، أنا أول مرة جدا جدا. هو الحضارة المصرية أصلا تحس إن هي مشوقة، يعني في حاجات جداً كتير، وعلى الرغم من إن هي عمرها آلاف السنين إلا إن ما زالت لسه مأثرة فينا في كل حاجة. ما هي قعدت 3000 سنة. هقول لك على حاجة، انت دلوقتي مثلا من سنة مثلا من ميلاد المسيح عليه السلام، ايه اللي بيحصل؟ انت عندك 2000 سنة. طيب مثلا الهجرة بتاع سيدنا محمد عليه السلام ايه 1400 سنة. المصري القديم قعد 3000 سنة. يعني احنا قدامنا قد ايه 1000 سنة كمان علشان فاهمة انت البعد الزمني. وشوفي بقى 1500 سنة عشان البعد الزمني التاني. المصري القديم قعد 3000 سنة اللي هو احنا بيعملوا نفس الحاجة. متوارثين حاجات كتير جدا. يعني أنا عايزة أسألك عن توارث العادات بتاعت شم النسيم. يعني أنا يعني من قريب لسه عارفة إن عادات شم النسيم دي أنا فاكراها عادات مصرية عندنا عادية. يعني اكتشفت إن هي عادات مصرية قديمة، يعني جدا من سنين السنين. ده فعلا؟ هقولك المسألة بقى هنا في بقى خلافات وآراء مختلفة حوالين هذا العيد. أولا هو عيد شعبي مش عيد ملكي، فمش هيبقى مكتوب. يعني الملك مش هينزل في الجنينة هيجيب فسيخ وياكل فسيخ في الجنينة، أكيد لا، أكيد. ده عيد شعبي مش مكتوب بالدرجة اللي احنا بنعملها، بس طريقة تخزيننا التاريخي وترتيبنا في ان احنا لازم في اليوم ده ناكل بيض ملون، لازم ناكل حاجات خضراء، لازم ناكل فسيخ او سمك مشوي او رنجة، توارثناه منين بقى؟ ولازم نقعد في جنينة. دي طريقة احتفال المصريين البسطاء اللي هم الشعب العادي بأول السنة الزراعية عندهم. السنة الزراعية. طيب انت حصدتي دلوقتي
حصدتي. طيب ما انت بتفرحي بقى انت تاكلي الحاجات اللي حصدتيها في الجنينه لان الجو بيبقى حلو. ان انت تاكلي مثلا السمك المملح في المرحله دي علشان تقوي المناعه. ده اللي انا اكتشفته يعني. ان انت ازاي، لان الفسيخ هو مضاد حيوي، انت بتاخديه في مرحله اللي فيها حساسيه بالزياده، فبيحصل عندك ايه، انت بتاخدي نسبه بسيطه كده من يعني مضادات حاجات بقى محتاجه دكتور يتكلم فيها علشان تقدري ان انت يبقى عندك مناعه بقيه السنه. بس اصلا الاسماك المملحه دي برضو مراجعه للقدماء اكيد المصريين. اكيد، لان الموضوع مرتبط بايه. انا عندي نهر النيل دلوقتي. المصري القديم زمان كان بيعتمد على السمك في الاكل، مش اللحوم او البقوليات. الزراعه، الحاجات اللي بيزرعها والسمك كان رئيسي جدا عندهم. طب انا عندي نهر النيل وفيه وفره، هخزن السمك ده ازاي؟ لازم هستخدمه بكذا طريقه. كان في السمك المجفف اللي هو البكالاه اللي بيقولوا عليه يوناني، لا هو كان عندنا منه، وهحط الباقي في الملح، هيطلع عندي السمك المملح او المخمر او المخلل. يعني انت ليه طريقه معينه في صناعته. يعني كل ده اصلا راجع للحضاره المصريه. انت بتستخدمي الذاكره بتاعتك لا ارادي. ايوه احنا فعلا بنتوارث الامور كلها لا ارادي، فاهمه. ففي ناس بيقول لك لا مش معنى انت بتعمل كده ده مصري قديم لان ما فيش ما يثبت قديما. لا، في احنا بنعمل حاجات كتيره جدا مرتبطه بالماضي. طب ايه السبب ان احنا عندنا فسيخ؟ في ناس يقولوا لا مثلا اصل ما فيش فسيخ في المتاحف. طب ما في ما هو في احنا دلوقتي بيتم بنتعرض لانتزاع الهويه مننا، طمس الهويه المصريه. طب انا عندي سمك في المتحف متجفف او متملح زي الموميا بالظبط. ما هي فكره الموميا انها متملحه متجففه، فانا عندي سمك نفس الفكره. طب ايه اللي يمنع ان ده مش ده؟ يعني ده ليه ما يكونش فسيخ؟ ما هو سمك صحيح، سمك مملح، ما هي نفس الطريقه. فاهمه يعني هما بيحاولوا دايما ان هما ينتزعوا منك الفكر ان انت ليه تفرحي بحاجه كده، لا انت مش تبعهم. فلا ده موروث شعبي. طيب عايزه اسالك عن حاجه تانية مهمه قوي. مش عارفه زمان قدماء المصريين كان عندهم حكم، كان عندهم سياسه عقاب وثواب؟ هل كان عندهم سجون؟ هل كان عندهم مثلا حبس يعني زي دلوقتي، ولا هم كانوا بيعاقبوا اللي بيغلط ازاي؟ عقاب فوري. بمعنى انا هستفاد ايه بواحد عمل عقاب بان انا احبسه شويه واطلعه تاني؟ ما اقتله؟ لا، على حسب هو عمل ايه. يعني مثلا كان في مثلا عقاب منتشر قوي، قطع الاذن والانف. قطع الاذن والانف، ده كان منتشر. على حسب بقى اللي حصل. يعني مثلا هديكي مثال، احنا مثلا عندنا دلوقتي الملك رمسيس الثالث اتقتل مذبوح بمؤامره من اهل بيته، مؤامره الحريم. ان مثلا زوجته الملكه تي، طبعا غير تي الاولانيه اسم تي كان منتشر، ودي يقال انها مش مصريه، كانت عايزه ابنها اللي هو اسمه بنتاور، وده مش اسمه الحقيقي. اسمه الحقيقي كان رامسس، بس علشان اسم رامسس مقدس فما ينفعش ان هم يهنوه، فشالوا اسم رامسس وادوا له لقب بنتاور. ده مش اسمه يعني، بنتاور ده مش اسم، بس هو معروف حاليا بان هو اسمه بنتاور في المتحف المصري. احنا لقينا الموميا الاول، طبعا واضح من الموميا انها معذبه، يعني مش معذبه، في الم، في شعور بالالم. الموميا كلها لونها احمر، بقه مفتوح من الالم، في تشنيجه في جسمه، ملفوف بجلد ماعز. هو متحنط بس ملفوف بجلد ماعز. فاللي اكتشف المقبره كان موجود في خبيئه كانت موجوده في مقبره الملك منتحوت بالتاني. اللي اكتشف المقبره لان في شخص هنا ملفوف بجلد ماعز. الماعز ما كانش حيوان مفضل عند المصريين القدماء، اذا هذا شخص يعني منبوذ، عمل خطيئه. لما جم كمان فتحوا الفقف اللي بتاعت الماعز لقوا ان في شخص لونه احمر، في مربوط ايديه ورجليه بس تحنيط ملكي. طبعا ما عرفوش الموضوع ده في الاول. مع الوقت اكتشفوا برديه اسمها برديه مؤامره الحريم، لقوا فيه تفاصيل زي المحضر. عارفه المحضر عندنا؟ تفاصيل اللي حصل. مين اللي كتب البرديه دي؟ ابنه الملك رمسيس الثالث، كان ليه ابنه مفروض يمسك الحكم من بعده رمسيس الرابع. فطبعا الملكه دي عايزه ابنها بنتور هو اللي يمسك الحكم. طب يعمل ايه؟ نقتل الملك
بمساعدة الكثير من الأعوان في القصر، ونمسك بنتقور ده بسرعة قبل ما رمسيس الرابع يجي ويسيطر. فطبعا لما رمسيس الرابع عرف جاء وعمل محاكمة فورية. من خلال المحاكمة دي عرفت بقى المصري القديم كان بيحكم ازاي. أول حاجة الدم الملكي مقدس. الدم الملكي مقدس. ما ينفعش ان احنا نيجي جنب بنتقور، فحنطوه بس خيروه تحب تموت ازاي. يعني كمان كانوا بيسألوه تحب تموت ازاي. فاختار السم. اختار السم ومات بالسم. فعشان كده جسمه كله ده كان على كده بقى في انواع كتير من الموت ايام ما انا هقول لك بقى الباقي. ده وثيقة واحدة، في وثائق تانية بتعبر يعني ان ازاي المصري ممكن يستخدم العقاب على حسب الجريمة. بالنسبة بقى للباقي، انا عندي في اللي هي الملكة تي كانت متعاونة مع 3 تانيين على ما أعتقد من القصر الملك الحراسة وكده، يعني ناس منصبهم أعلى وجرايمهم أكتر. دول بقى إيه العقاب بتاعهم؟ يتحرقوا ويتاخد الرماد بتاعهم ويترمي على الطرقات. فإيه اللي يحصل؟ مفيش موميا، إذن لا يبعثوا. ما يعرفوش يجمعوهم، لا يبعثوا، تفضل أرواحهم كده هايمة متعلقة، ما تلاقيش جسد. وده كان سبب التحنيط عند المصري القديم، ان الروح تلاقي الجسد، فبالتالي الانسان لا يعذب في العالم الاخر. غريبة جدا الحضاره المصريه. الباقي يعني بقى اتقطع بقى ودانهم انفهم. كان في قضاة في المؤامره دول بقى اتقطعت مراخيرهم وودانهم. تخيلي تمشي طول حياتك من دول ما يعني ده كده خلاص، يعني هم اللي قرروا ان هم يقطعوا ودنهم. لا على حسب اللي عملوه. لا مش هم اللي قرروا، الملك هو اللي قرر، لان البنتقور ده كان امير. طب اشمعنى هم ليه مش بيخيروهم؟ لا لان هم مش، لا مفيش تخيير هنا، لان انتوا عملتوا حاجه ده عقاب. الحاجه اللي هي بتمس الشرف لازم تكون حاجه ملموسه اشوفها قدامي. يعني لما الاقي مراخير انت عملت ايه، لما الاقي ودان انت عملت ايه. بس في نفس الوقت هي مش هتاثر عليه في حياته. يعني لما مثلا مراخير او الودان ايه اللي هيحصل؟ همارس حياتي عاديه بس في وصمه، فاهمه؟ فما فيش حاجه اسمها السجن ان انا لا، في فتره اللي هي بيقعدوا يحاكموه فيها قبل ما يتوصلوا في الاخر لايه، للعقاب النهائي، العقاب بتاعته. طيب عايزه اسالك بقى، مين اجمل موميا تم اكتشاف مقبرتها؟ انا من وجهه نظري انا الملك سيتي الاول. معقول؟ قمر. يعني انا قعدت كذا فتره اقول لا سيتي، الملك تحتمس الثالث، لا الملك رمسيس، لا الملك سيتي الاول. قمر. الموميا بتاعته يعني مريحة. ايه اللي كان بيميز الموميا بتاعته؟ مريحه جدا، يعني لما تيجي تشوفيها لا مريحه قوي قوي قوي. الملك سيتي كان حلو، يعني كان حلو جدا لدرجه ان في قصه اللي هي بتاعت سيتي. هي عباره عن واحده بريطانيه كانت عندها 4 سنين، وقعت من على السلم، جات لها حالة قلبها وقف، وبعد كده قلبها رجع تاني، بس رجع بفكر انها كاهنة مصرية. الكاهنة المصرية دي كانت عايشة في عصر الملك سيتي الأول وكانت بتحبه، فكان صعب انها تلتقي بيه لان هو الملك. فعملت تعويذة او عملت حاجة خلت ان الروح بتاعتها تجسد مرة اخرى عشان تقدر تجتمع بالملك سيتي. فالطفلة دي يعني قعدت فترة في بريطانيا، وبعد كده لما كبرت بدأت تدرس علم المصريات، بس هي كانت بتعرف لغة مصرية قديمة من قبل. يعني لما صحت عندها 5 سنين لما بتروح المتحف بدأت تقرأ، فالموضوع كان مريب قوي. فجت لما كبرت شوية جت هنا مصر وعاشت جنب معبد أبيدوس في سوهاج. قعدت جنب المعبد بتاعه وكرست حياتها للملك سيتي فقط، وبقت واتجوزت واحد مصري، خلفت منه ولد سميته سيتي وبقى اسمها سيتي. دي مشهورة جدا هناك، بس هي ماتت دلوقتي. الدكتور زي حواس عمل معاها لقاءات كتير، الناس كانوا بيروحوا يعملوا معاها لقاءات كتير، كانت بتتكلم بطريقة مخيفة. يعني بتقول مثلا على أماكن فيها آثار لما يروحوا يحفروا يلاقوا فيها آثار فعلا. سبحان الله. فالملك سيتي أنا بحس إن هو الملك ده حلو قوي قوي قوي. طيب بصي بقى، إحنا عندنا لعبة اسمها ملوك وملكات. أوكي حلو. إحنا هنقول لك مختصر عن اسم ملك، وانتي تقولي لنا مين اسم الملك. اتفقنا؟ ماشي. بس اوعي تغلط. لا بس هرجع اتاكد منك. طيب عايزين نسال
مين اللي عاد توحيد البلاد بعد الفترة الانتقالية الأولى؟ تحطب التاني. طيب ومين الملك اللي اشتهر بالزراعة الضخمة في الفيوم؟ هو كتير، بس الملك أمنمنحات الثالث. طيب عايزة أسألك مين الملكة الأقوى والأنجح في النساء؟ بلا منازع حتشبسوت. مين الملك اللي اشتهر بثورته الدينية في عبادة أتون؟ لا ما فيش اخناتون. هو إخناتون كان فعلا بيعبد إله واحد؟ لا هو تعصب بس اتجاه أتون. تعصب هو عايز بس يشيل أمون ويحط أتون. طب انت ازاي تشيل امون؟ ده امون ده هو صاحب الانتصارات بتاعت الحضاره المصريه القديمه اللي في عصر الاسره ال18. ازاي عايزنا نتخلى عن امون؟ هنا بقى حصلت المشكله. لكن هو ما وحدش حد، لان هو كان بيعبد راع عادي وحتحور عادي وكده. طيب ومين الملك اللي فتح مصر واسس مدينه اسكندريه؟ اكيد الاسكندر. طيب ومين اوائل الملكات المعروفه في تاريخ مصر؟ اوائل الملكات الملكه ميرتنيت. صح. لا صح، برافو عليك. لا اصل لا دي فظيعه الملك. بص هقول لك على حاجه، هقول لك على معلومه انا اكتشفتها. اكتشفت لما بتكون في مراه مصريه مسؤوله بعدها بيحصل حاجه حلوه قوي في التاريخ. يعني الملكه ميرتنيت هي تعتبر اول ملكه مصريه حكمت قبل ابنها الملك دين. طبعا قبلها كان في الملك حور عاها والعقرب. تخيلي الملك العقرب والملك حور عاها ما لبسوش التاج المزدوج. ابن ميرتنيت لان هي كانت وصيه عليه هو اللي مسك التاج المزدوج. طب نفهم من كده ايه؟ نفهم من كده ان هم عرفوا يوحدوا الشمال مع الجنوب. قبل كده كانوا بيلبسوا مثلا التاج الشمالي سوري التاج الجنوبي. معنى ان انا البس التاجين يبقى انا كده وصلت لمرحله استقرار ما كانتش موجوده قبل. طب مين اللي مهد الموضوع ده؟ اكيد الملكه ميرتنيت. هنلاحظ ان دايما في المرحله دي الملكات لازم يكون فيهم اسم نيت. ونيت دي الهه الشمال. نفهم من كده ايه؟ نفهم من كده ان دول كانوا اميرات في الشمال، شماليين يعني من الشمال يعني مش من الجنوب. هنلاحظ ان اسم نيت مرتبط دائما بالاسره الاولى عشان كانوا دايما الزواج بيحصل من الجنوب. قصة الاسر دي دايما بتلخبط. الايه؟ قصه الاسر دايما بتلخبط. بس علشان الواحد بيشرب المعلومه لا انت مغرمه، انت مغرمه بالاثار. طب اقول لك بقى الربط اللي انا ربطته. حتشبسوت بعد ما هي في ناس بيقولوا انها استولت على الحكم بالنسبه لتحتمس الثالث، انا شايفاها ان هي خدت مصر في حته تانية خالص. ان بعدها لولا تربيتها العسكريه للملك تحتمس الثالث ما كناش شفنا الامبراطوريه المصريه. صحيح. فدايما المراه المصريه لما بتيجي تمسك الحكم ليها دور فظيع في التغيير مسار الحضاره المصريه. مع ان دايما يقولوا ان المراه المصريه يعني المراه بشكل عام المراه بشكل عام عشان كائن عاطفي ما ينفعش ان هي يكون ليها دور الا المراه. لان احنا عندنا الماعط اللي هو العدل انثى. ده ايام المصريين القدماء الماعط انثى. لا المراه المصريه غير. بس نحط تحتها مليون ألف خط. المرأة المصرية غير، لأن مع دخول المرأة الغير مصرية الحضارة المصرية القديمة لا كان بيحصل مؤامرات بقى وانهيار أسرة وضياع. لا غير. طب الحمد لله إن احنا نفضل مصريين زي ما احنا. أنا بقول لك يعني أنا بكلمك بصراحة. طيب آخر حاجة بقى في فقرتنا احنا كل ضيف بيجي لنا بيسحب كارت من كروت ضيافة. أيوة. وهو وحظه هيقرأ الكارت وهيجاوب على اللي فيه. ماشي. اسحبي بقى الكارت. أقول قول. ليه السياحة المحلية التوجه ليها في جهة البديل الثاني وليس الدائم الأول؟ يعني المقصود بالسؤال ليه السياحة الداخلية مش يعني دايما ليه التوجه للسياحة الداخلية تاني بديل؟ يعني دايما التوجه للسياحة الخارجية يعني ان احنا نصدر المشهد لبره. فاهماني اقصد ايه؟ مش لجوه، ان احنا ما نثقفش الناس اللي جوه الاول او نخليهم هم اللي يزوروا الاماكن السياحيه او نحطهم في المقدمه. انت عارفه السؤال ده هو اللي بيخليني استمر. هو ده سبب اساسا ان انا اللي بعمله اساسا في حياتي كلها. السؤال ده تفتكري ايه هقول لك بيحصل كده؟ هقول لك اول حاجه انا الصدمه بتاعتي اول ما شفتها وانا باخد دوره تدريبيه اثناء الدراسه في المتحف المصري. شفت الاجنبي داخل مع سماعه ومع كتب ومع مرشد وهو جاي قاري. هو مش جاي مش فاهم، لا جاي قاري. شفت راجل بسيط هو شده المتحف فدخل هو مش فاهم
لابس الجلابيه المصري بتاعتنا اللي هي ساعات بتتمنع من دخول الاماكن بيها، مع ان انا شايفاها ان دي فخر. المهم فداخل لا مع سماعه ولا مع كتاب ولا مع مرشد ولا مع اي حاجه، ولا يعرف حاجه فبالتالي بس هو مش عارف قيمه الحاجه اللي هو دخلها. فانا من ساعتها بصراحه الكلام ده من وانا في الجامعه قلت طب ليه الاهمال ده لينا؟ احنا اولى. حتى انا بلاحظ دايما بيطلبوا مني على المواقع بتاعتي ترجمي الفيديو ده للاجانب، وجهي رسالتك للاجانب. قلت لهم لا، انا مش عايزه اوجه رساله الاجانب اساسا، انا بوجه الرساله دي للمصريين فقط. محتاجين نقوم السياحه المصريه، محتاجين نوعي الثقافه المصريه. ايوه لدى الشعب المصري لازم الأولوية. انا مثلا لما بروح مثلا الفنادق في شرم او في غردقه بشوف السلوك بتاع المصري لازم يتم تعديله في استخدامه للاشياء. يعني دي اكتر حاجه بتخلي ان احنا حتى في المتاحف لا، لازم نعرف ان المتاحف دي تخصنا، الاثر ده يخصنا، ان احنا ما نلمس الحاجه، ان احنا الحاجه باقتدار. احنا عايزين الاول نرفع من قيمتنا احنا كمصريين، وناخد كمان نربي الاجيال اللي طالعه. أيوة ازاي يحترموا المكان، ازاي يحترموا الاثر، ازاي يحترموا اي حاجه بيتعاملوا بيها، مش علشان حاجه، لا عشان انا مصري. حتى لو انا سافرت بره، يعني انت ايه اللي بيجذبك في اليابانيين؟ حاجات كتير بصراحه، سرعه البديهه، طريقه تعليمهم للاطفال، طريقه تربيتهم، طريقه شغلهم، امتى الشغل بيبقى شغل وامتى الاجازه بتبقى اجازه. بصراحه اليابانيين كوكب، يعني انا بحس ان كوكب اليابان ده في عالم اخر. طب هم بقوا كوكب من امتى؟ مش من زمان، لا من ساعه لما جم مصر في مرحله بعد هيروشيما. هم اتدمروا خالص، وقبل هيروشيما كانوا شخصيه تانية خالص. جم هنا مصر وخدوا مننا ازاي يعملوا حضاره، ازاي يكونوا شعب متحضر. خدوا مننا اللي انا بقول لك عليه، اللي انت شايفاه فيهم. معقول؟ يعني هم واخدين مننا ايوه الحاجات اللي هم يعتبروا دلوقتي من الاوائل فيها. بذره الحضاره. اول حاجه انت قلتي ايه؟ الشغل اللي وقته وليه، يعني بدايته ونهايته، احترام نفسه، احترام مبادئه. ان انت لما تيجي مثلا بلدي، في قصه مشهوره قوي اللي هو في واحد جه راح عندهم سياحه، عمل حاجه مش لطيفه في حمام السباحه. ايه اللي حصل؟ اتمنع من دخول اليابان. مش معنى ان انت اجنبي ان انت تيجي تعمل لي حاجات انا ذات نفسي ما بعملهاش. فلازم ثقافه ان انت مصري، انت مش اي حد، وان انت لازم بيتك يبقى نظيف، مش لازم يبقى عليك ضيوف او جايين لك ضيوف، لا بيتك يبقى نظيف لنفسك. طاقة الوعي ان الآثار دي مش كفرة ومش أوثان، ومش لازم تربطيهم عاطفيا بالأثر. لو لاحظتي دايما بيتم إظهار المعلومات الوحشة عن الحضارة المصرية القديمة. كانوا بيتجوزوا أخوات بعض، كانوا مش عارفة إيه، كانوا بيعبدوا فرعون موسى، مش عارفة يا ترى مين فرعون، فاهمة؟ فأنت بتدخلي المتحف أو المعبد قلبك مقبوض من ايه؟ من اللي انت سمعتيه، صح، مش حاجه. فبالتالي لا، احنا عايزين عارفه ان احنا نعمل فرمطه للعقل المصري القديم، واعلاء شأن المصري منذ الصغر على ايا كان مين. انت محترم، انت فوق راسي، انت مش محترم انا لازم اخد معاك اجراء. فانا السياحه الداخليه من وجهه نظري انا شايفاها انها هتكون اكتر من السياحه الخارجيه لو احنا اهتمنا بيها. يا ريت فعلا، يا ريت ان شاء الله. اكيد لينا لقاءات كتير تانية حبيبي، وان شاء الله يبقى لينا برضو لقاء مهم جدا لثقافة الاطفال عن التاريخ والاثار. لازم، وعلى قد سنهم نقدر ازاي نعمل محاكاة ليهم. لازم. فاكيد لينا لقاءات كتير يا نيرفانا مع بعض. يا ريت. انا مبسوطة جدا ان يعني انك نورتيني في ضيافة، واتمنى ان اللقاء يكون خفيف ولطيف عليكي، وان شاء الله نتقابل تاني قريب ان شاء الله. انا اتشرفت بيكي قوي والله. فرصة سعيدة حبيبتي. حبيب قلبي، تسلمي.